لم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. سبحان الذي تعطف بالعز وقال به، سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام، سبحان ذي الجبروت، سبحان ذي الملكوت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان من عز فارتفع وذل كل شيء لعظمته وخضع. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، ولا قدرناك حق قدرك، ولا شكرناك حق شكرك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن الفقراء بين يديك، نحن المقرون المعترفون بذنوبنا، أطعناك بإذنك والمنة لك، وعصيناك بعلمك والحجة لك. ما عصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون ولا بعذابك مستخفون، ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا. ربنا هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، وهذه أيدينا لم ترفع لغيرك، وهذه جباهنا لم تسجد لسواك. ها نحن ببابك واقفون، ولعفوك مؤملون، ولجناتك راجون، ومن عذابك مشفقون. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار، ورقاب والدينا وذرياتنا وأزواجنا وأقاربنا ومشايخنا وولاة أمرنا والمؤمنين على دعائنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا، واكتبنا في من يوفق لقيام رمضان وصيامه وقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ألزم قلوبنا حفظ كتابك، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. إلهنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك، يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب.
العذاب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. نسألك يا ولي نعمتنا ويا ملاذنا عند كربتنا، اللهم اجعل خوفنا وحذرنا سلاما وبردا علينا، اللهم اجعل ما نخافه ونحذره ونخشاه بردا وسلاما علينا، وافتح لنا من خزائن رحمتك ما يرفع الوباء عنا وعن العالمين، وأنزل علينا من البركات والخيرات والأرزاق أضعاف ما نزل علينا من البلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية، ومن كان منهم ميتا اللهم فتجاوز عنه يا كريم، واجزه خير ما جزيت والدا عن ولده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده وأعوانهم لكل ما تحب وترضى، واجزهم عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم إنا نستودعك رجال أمننا وجنودنا على ثغورنا والقائمين على شؤون صحتنا والعاملين والمخلصين على أرض بلادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. إلهنا وربنا رفعنا إليك أكف الضراعة فاجعلنا من أهل الحوض والشفاعة، ولا تخزنا يوم تقوم الساعة. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.